فيما يخص المقابلة حضرنا لها كما يلزم الحال وجينا الخروب بنيه الفوز. فيما يخص الجانب الفني كما نقولوا حبينا نمتصوا المجهودات نتاع فريق تاع الخروب، على بالنا رايحين يهاجموا وحنا درنا bloc médium. درنا على تعليمات المدرب وين طبقناهم première mi-temps deuxième mi-temps، الحمد لله malgré encaissينا premier but، ما كيفاش يقول لك ما قطعناش لياس، ولينا في الماتش وين égalisينا، زدنا deuxième في اخر دقائق. الحمد لله دوك هاد la victoire تزيد تقوينا باش نضمنوا البقاء كيفاش نقول لك على البكري.